سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنى من الله يا رب يكون كلشي بخير وعلى خير، كلشي بصحة جيدة يا رب. البنات، اجي نصايبوا هاد الطويجين. كاين البرد، لبست تريكو تحت هذا الصح بقى كيبان عيب. ما علينا، اجي نصايبوا هاد الطويجين الصغير. شفتوا؟ نديرو واحد الطويجين قطعوا اللحم مع هو صغيور وراه كياكلوا فيه الناس، تبارك الله على النبي. واخا يبان لكم بحال ما كنتم تحقروش. دايرة اربعة البطيطات، ها جوج، ها جوج، اربعة البطيطات كبار نقيتهم، باقي خاصني نقردهم. ودابا غنوريكم طريقه سهلة ديال نصايب الطاجين. والصراحة هادشي راه معروفه، ها كلشي عارفه، انا كن partager معكم زعما شنو كندير. عندي هنا واحد الرويبه تاع اللحم، ها هي، بسم الله. قطع طريفات صغار، كنقطعو يا اختي بحال ما هكا اللحم صغيور. كنقول لكم ديما كنقطع اللحم صغير باش كيطيب دغيا، وباش انا ما نبداش نفرق. هاك تاخذ انت، هاك امك، هاك باك، خلات هذيك السيدة الله يذكرها بالخير، هاك تاك تاك امك هاك باك. كنقطع بحال هكا طريفات صغيرة، كل واحد كيجي قدامه طريف. صافي، ها دوزي دوزي واش دوزي. صافي ما قطعتهم، ها هو déjà غدا قطعته. او غنديرو هنا يا بنات في هاد الطويجين، كيحمقني الطويجين يا اختي، صغيور زويون. نجيبو واحد البصيله، بسم الله، نجيبو واحد البصيله غنديرو لها هكا، غنديرو لها هكا. نديرو بحال هكا خصني نزيد لاصوص، ها هو نفس الشيء. بالنسبة للبنات اللي كيحرق لي بالطاجين داكشي، راه وريتكم ديك المرة واحد الطريقة ما كيبقاش يحرق لك الطاجين من التحت. ونزيدكم معلومة اخرى، هي الا قوتي البصله، الا قوتي البصله في الطاجين ما يحرقش لك. هانتوما البنات درت هنا اللحم والبصله ياك، نديرو ليه اختي هكا واحد النقيطه ديال الزيت شوية، ها شوية حيت باقي غندير الزيت مع التوابل. شعل عليه البوطه، نغطيه يا اختي، شعل عليه البوطه ونغطيه، نخلي البصله تنزل ياك. ودابا نوريكم شنو غندير. ها هو البانيو، غنجيب دوك البطيطات اللي نقيت ما فيهم شي سوسات بانوا لي بغيت نحيدهم. كنبغي نختصر الفيديو، كن préparer شي حاجة. هاد بسم الله غنديرها tranche هكا، نقطعها هكا tranche. هاد البطاطا كلها فيها واحد السوسه. البنات شفتوا الفيديو ديال اللي لحت لكم البارح ديال الروز الطويجين ديال الغفلة، شفتوه ولا ما شفتوش؟ قطع بحال هكا طرونشيات. اللي شاف الفيديو commenter لينا ودير الاشتراك في القناة، الله يجازيكم بخير. دير اشتراك و commenter لينا واش عجبكم الفيديو ما عجبكمش، واش شي حاجة ماشي هي هذيك، commenter لنا وديروا اشتراك. اربعة البطيطات هما قطعتهم tranches البنات، نوريكم اش غندير لهم. عندي الربيع مقصص، ها هو هذا الربيع البنات راه معاه حتى الثومه، درت الربيع مع البطاطا ياك. ما غاديش ندير العطريه في الطاجين، عندي الخرقوم هنا هكا شوية حيت الطاجين جوج نقصي صبرين، نقصي شوية غير شوية درت، حيت الطاجين قلت لكم صغيور. والتوابل غندير هنا، راه ما غاديش ندير التوابل مع اللحم. هانتوما معلقه ديال التحميره، معلقه واحدة ديال البزار. بنات اللي مثلا كيتشكاو من الحار، كيقولوا لي كدير الماكلة حارة بزاف. مليحة. قريفه اختي. راك شفتوا الطاجين درت فيه نقايطه ديال الزيت ياك، وهنايا ضروري غندير واحد شوية ديال الزيت. ايوا غندير ليه هكا. ها انتم اختي البطاطا كي ولات شفتوها كتبان لكم، ها هي كي جات. درت فيها الربيع، وداك الربيع طحناه انا معاه الثومه والتوابل، خرقوم، سكينجبير، شوية البزار والقرفه ومليحه وشوية ديال الزيت. والطاجين درت فيه غير البصله ونقيت ديال الزيت واللحم، نخليه يتقلى مزيان. ملي غيتقلى مزيان غنستفق من هاد البطاطا وهذيك la sauce الربيع اللي غيبقاو ليا في البانيو، غندير فيهم واحد شوية ديال الجغيمه ديال المطيب شوية، وغنديرها ونخويها نزيدها في الطاجين. وهنا عندي واحد الفليفله حلوة غندير البنات نص ساعة غنديرو شلاضه. هاد النصيص غنخليها غنديرو شلاضه، وهاد النصيص غندير ليه بحال هكا نزوق به الطاجين من الفوق. غادي غنزوق بها الطاجين من الفوق. هاد نص فليفله ملي غادي طيب، ملي غندير البطاطا غنزوق بها الطاجين من الفوق، حيت ما دايرة حتى خضرة، حيت دايرة غير البطاطا بوحدها. غنزوق بها الفليفله وغندير عليها الفلفله حارة صافي، وغنخليه يطيب. ها هو دابا كيتقلى، باقا الله شعلت عليه البوطه، بريباريت ليه البطاطا فليفله. الطويجين ساهل ماهل دغيا كيوجد وكيجي beautiful، كيجي خاطر البنات. صافي هادشي اللي كاين.